حكيمة بن شريفة من مواليد سنة 75 900 وألف بتيفلت، عرفت بمسارها الرياضي كعداءة، توجت هوسها بالرياضة بتوجه دراسي قادها إلى معهد مولاي رشيد لتكوين الأطر، لتعود إلى مسقط رأسها مترئسة النادي وداد تيفلت لألعاب القوى. احنا كمؤسيرين ومؤطرين في هذا النادي يعني تمكنا باش يكون نادي وداد تيفلت لألعاب القوى عنده واحد المكانه ديالو داخل الساحه الوطنيه، واستطاع انه يحقق واحد يعني الانجازات. الحمد لله احنا محظوظين يعني من بين الانديه القلال في المغرب اللي عندنا رئيسه امراه، ويعني حنا وياها كنحاولوا نبذلوا مجهودات كثيره باش النادي يعطي نتائج احسن. دخلت حكيمة مجال التسيير الرياضي سنة 2003 لتكون من بين أولى النساء المسيرات في ألعاب القوى الوطنية. شغلت مناصب عدة، عضوة في اللجنة المديرية للجامعة الوصية، ونائبة رئيس عصبة الرباط صلة زمور زعير لألعاب القوى، وكذا رئيسة اللجنة النسوية داخل الجامعة الوصية. كنعتبروها أول امرأة خدات هذا المجال التسيير، كانت عندها واحد الشجاعه كبيره والحمد لله توفقات. فالان كنلاحظوا بانه ولات واحد المجموعه ديال النساء اللي خداو مجال التسيير وخداو منها واحد مثال كبير، والحمد لله عندنا واحد المجموعه ديال النساء دابا حاليا في المغرب. وإذا تيفلت تسلق الدرجات في صمت فأضحى أحد أفضل الأندية على الصعيد الوطني، نجاح يوازيه آخر داخل الأسرة الصغيرة. حكيمة هي زوجة عميد المنتخب الوطني لكرة اليد محمد بن راجع، وهي أم لطفلين، ما يجعلها عائلة رياضية بامتياز. الحمد لله عندنا واحد يعني الاهداف يعني متكامله، وعندنا نفس الميول، وكنعيشوا واحد الحياه مستقره بجانب الوليدات ديالنا ايمن ودينا. رغم استقرارها بالعاصمة الرباط إلا أن مهامها كرئيسة للنادي يجعلها دائمة الحضور بمسقط رأسها تيفلت في رحلة البحث عن مواهب صاعدة في منطقة طالما كانت رافدا لألعاب القوى الوطنية.